الخرفان ما كاينش، ما كيتباعوش، قليل واحد اللي كيتباع، والجزار اللي كيشري داكشي بطرف ثمن، ماشي بحال النص على العام اللي فات. خروف ديال مثلا ديال 80 ولا 40,000، ديال 60,000 ولا 30,000، وما كاينش اللي يقبل، بقى حتى بداك الثمن، ما واخا بداك النص الثمن ما كاينش الاقبال كاع، ما كاينش الخروج، الناس كلها شاده ما كاين لا شاري لا والو، داكشي قليل، واحد كيخرجوا الجزار وصافي، الناس ما كتشريش، الناس مقصحين، وخا كاين الرخام كاين لا شريه لا والو. ما كاين الغلا، ما كاين الرخاء، والحولي موجود الحمد لله، والثمن مناسب الحمد لله. ايوا المهم الحمد لله على كل حال، واخا تلغى العيد المهم الناس كيديبانيو الوقت ديالهم والحمد لله. الخروف ديال 100,000 نقص فيه النص ديال الثمن، نقص فيه 50,000 ريال، بحال الا ولا نص الثمن. دابا الناس كيديو غير الصدقه، الاسبوع لقاش العيد صافي تلغى. اخويا حنا دابا في الاربعة ديال مكناس، الخرفان اليوم راه كاين ثمن مناسب، راه الناس ما بقاتش كتشري بزاف، راه واحد 30% اللي كتدي هكاك، والكسيبه الحمد لله راه مشات كما القاعده، راه رخيصه، كل واحد اللي عنده شي حاجة كيمشي فرحان الحمد لله، ما كاينش الغلا. الملك تلغى هذا العيد، اللهم لك الحمد، الناس دراوش، تحيد عليهم هذاك تقل بزاف، اللهم لك الحمد. اللي كاينه راه ما كاينش البلاد بزاف اللي كيشري دابا، الناس كلهم منين تلغى العيد ما بقاش اللي غيشري، الا كان شي واحد كيدي السبوع. هادشي اللي كنشوف حنا راه ديما في السوق. واخيا اش نقول لك، اللهم لك الحمد، هاد العام راه خير من هذاك العام اللي داز، الكسيبه هبطات شوية والبيع راه غادي مزيان، سيتي بالرخا راه كتبيع شوية بثمن رخيص عاوتاني الحمد لله، كل العام اللي جا راه مزيان، اللي غادي تزاد عاوتاني عام الاخر غادي تزاد العام على العام، الكسيبه تمشي ومرتاحه، وكل ما كاينش هكاك الا مشى هاد الغلا العام اللي غيجي ما تلقاش الكسيبه فيها. اللهم لك الحمد، الحمد لله هادشي اللي داروا راه مزيان، والله يجعل البركة في سيدنا. السوق. السوق كاين الرخاء، فابور فابور، الكسيب ناقص بزاف، ماشي غير شويه، ناقص 30% دابا. النص، النص وزيد اللي ناقص.